هذه message للحكومة، message للمسؤولين. يزي ما قصينا وتعذبنا لهنا سنين، يزي من السجون، يزي من سياسة القمع، من السياسة اللي في صورة النظام كانت تتلمع تتطمع فينا في ال télé بالوعود، هي في الكواليس تتباع فينا لليهود. trafic وعقارات غرقت البلاد في القروضات، gouvernement شاطرو des agents تاع الموساد. mon message c'est que الشعب اليوم فايق بيكم، القانون والبلاد ماهمش يلعبوا بين يديكم. في بالنا بيكم لهنا كل راكبين على الثورة، ما يهمش مطالب الشعب ما كان الثروة كلها من الأول كان في الكراسي تفيزي. la preuve اليوم حد ما عاد يحكي على البوعزيزي، ضد des politiciens ما يهمها كان في المكاسب، تبيع مطالب الشعب باش تشري المناصب. mon message c'est que الشعب ما عادش خايف منكم، اجاتكم la génération اللي باش تردمكم. جيل ما يخافش لا من الموت لا من الحبس، جيل ما عادش تتنفع معاه لغة الكابس، ما عادش تنفع معاه لغة التهديد وال chantage. عقلية اسيابي mentalité ولاد village من ال chômage فدتو surtout منكم انتوما، فدت من ال braquage في الحومه اليوم باش تبراكي الحكومه. مالا سيدي الوزير رد بالك على منكالتك وما صدقش الحكايات اللي تحكيت لك، ومن بعد في la télé جيت قلنا راهم غلطوك ويصير تعديل والحكومه تزيد تبدل ال look. كي caméléon juste يتبدلوا les couleurs، نفس ال système de jeu يتبدلوا كان les joueurs، اليوم يتبدلوا من قدام ومن تالي la même équipe، تبقى la même doctrine يبقاو les mêmes principes. mon message tous les toucher les hommes politiques, toucher les politiciens, les islamistes ou les laïcs. D'abord نبدا ال message العلمانيين، التيار الفكري والسياسي اللي حارب في الدين، في بلاصة تشويه الدين والحرب على الحجاب والحرب على المصلين والبنات اللي تلبس النقاب، في بلاصة les émissions في la télé والحملات. مش كان خير مشيتوا شوفوا المشاكل اللي في البلاد، شوفوا ال drogue، شوفوا الفقر، شوفوا la prostitution. تقدم ماهوش يكتسب الاسلام في émission، تقدم هو كي تشوف ولاد الشعب شنو تعيش ومن بعد تقلب البلاد وتخلي les médias تهيج. التقدم ماهوش في دارك تاكل الكافيار، ولاد الشعب جيعانة وانت تحارب في الخمار. الفلوس تاع حملات تشويه صورة الاسلام كانت حاضرة تعاون عباد وتحل des problèmes. جربنا العلمانية توا قداش من سنة، هاكا تشوف في الظلم والقمع توا لو فاه، هاكا تشوف البلاد كيفاش تتعبد بالدعارة، الرجلة والمبادئ والقيم مشات خسارة. قولي شنعمل بال les philosophes والمفكرين وانا قدامي السنة تاع سيد المرسلين. ما تقوليش الدين في بلاصة ولا politique في بلاصة، ما تحاولش تفرقهم الدين يشمل السياسة. نقولها واضحة ما تستحقش ترجمة، اسمع bien bien تونس تبقى مسلمة، ما تخافش البلاد في دينا مش بديكم، الله فوق الجميع والرسول يبقى سيدكم. message يمس السياسيين الكل في la liste، حكيت على laïcs وتوا نحكي على les islamistes. mon message c'est que ما تخليش تغرك السياسة، صحح النية مع ربي خلاها خاصة، ما تخليش sabotage يأثر فيك وتقف، ويزي من السياسة تبرر المواقف، ما تحاولش تراضي الكفار على حساب السنة، خاطر ما يرضاو عليك الا ما تبدل الملة. لازم راسك ديما الفوق وتكون عندك عزة بدينك، تفتخر بالسجود وقت القاعة تمس جبينك، ما تطمعش في المناصب لازم كان في الجنة تطمع. نذكر فيك خاطر نعرف باللي ذكرى راح تنفع، ونهار اللي تولي عندك سلطة في البلاد ما تتغرش بال pouvoir وتنسى مشاكل العباد. ورد بالك تطغى وتستعمل la même stratégie، تستعمل سياسة الإقصاء اللي استعملها سيدي، مش من بعد ما البلاد من الديكتاتور ارتاحت تعاود انت ترجع بسياسة الحزب الواحد وتحاول تقمع اللي خافك في الآراء. كي النظام القديم تستعمل سياسة سفك الدماء، احكم بالعدل وخلي الساحة للحوار، الشعب انا انت ما تزيدش تشعل فيه النار، وما تميلش للتطرف وسياسة التكفير، المشاكل ما تتحل كان سياسة التفكير. ورد بالك لا تستعمل الدين وتحطو معصك فينا، اقسم بالله نطلع اقص لك راسك. فكر الموت واللي اخرتك هي القبر، وخلي القدوة متاعك الفاروق سيدنا عمر. sinon à part ça ندعي لك بالتوفيق، نعرف باللي خامج ياسر domaine la politique، نعرف باللي حاربوا فيك خاطر تمثل الاسلام، توكل على ربي و vas-y fonce القدام. mon message للناس اللي متخبية ورا الحكومة، كان في بالكم اللعبة وفات juste باش نعطيكم معلومة، الشعب ما يرتاح الا ما تونس تولي حرة، ما تقلقناش الموت الدنيا بطبيعتها مرة. في بالنا بسياسة التقسيم وزرع الفتنة، بسياسة تلميع صورة الناس اللي هلكتنا، ما تحبش الشعب يد وحدة وتحب تمزقنا، تستعمل la manipulation باش تفرقنا، تضرب على وتر فتنة الجهوية، ومرة تستعمل العباد باش تعمل فتنة طائفية، تعمل حرب بين الاسلام والعلمانية، تكتيك. تكتيك مدروسة تطبقها الايدي الصهيونية. في العادة تستعمل بقايا النظام البائد، les médias، la radio، télévision والجرائد، باش تتسي العباد مطالب الانتفاضة، تخلي العباد الكل تحكي كان على حزب النهضة. في العادة تستعمل السياسة اللي عملتها قبل، سياسة خلق المشكل وإيجاد الحل. هي تصنع الإرهاب لهدرة la société، تفبرك les attentats وتتصنع les recherchés. استراتيجي باش تضرب بها عصفورين، تخوف العباد وتبعد العينين على المسؤولين. كانت تحب على analyse juste خدم ton cerveau، ارجع التالي وامشي اسمع complot. Mon message c'est que تلعبوا في لعبة خاسرة، في بالنا بيكم تحطوا المسؤولين في كل بلاصة. اليوم الحكومة اشترها des marionnettes ضد des politiciens من عصر الديناصورات. مالا اسمعني bien، سبسي يا قائد يا باجي، بسيكو ام محفوظ اسمي راني خوان جي. هذا message ل tous les artistes، مقبرة terroriste terroriste، خاطر هوني ندافع عن الحجاب، ندافع عن النقاب والايات في الكتاب. ولاد الكلاب حبوا يطيحوني خاطرني نتعب، كلامي ولا يفيق وتبعني ولاد الشعب. terroriste خاطر نحكي وديما ننقد les médias، خاطر نحكي على الدعارة واللبسات في السينما، خاطر نحكي على الحاجات اللي تصير ورا les caméras، خاطر كلامي dérange يقلق يعمل des dégâts. Terroriste خاطرني في كتفو 9 الفجر، خاطر اخرتي بجل وديما نجري على الاجر، نتفجر كيما les bombes نترك على الشاف و les dangers. كلامي dangereux يخوف كيما ال RPG، dangereux خاطر كلامي dérange les amateurs. Désolé سامحوني dérange les animateurs، كي dérange les artistes و les réalisateurs. ما تبعنيش راني نتعبك هوني en tant que rappeur، كان حابين تخافوني ما نعاودها ونزيد، راني contre العباد اللي كيما عملوا لي بوزيد. ما تكفيش قضية وحدة يا مسكين ترفعها بيا، ارفع 20 قضية وزيد تشكيل الداخلية. ماذا بيا كان بعينيك تمشي شوف ال dossier، من 2006 ارهابي عندهم déclassé، في ليستا محطوط cauchemar تاع الراب التونسي. كيف الصلاة يا نوري راني طبس راسي، procès يا مسكين يزيد puissance، والراب تاعي يولي عنده tendance à la violence. مالا vas-y fonce fonce renforce انا بالراب، خلنا ندفنلك افكار نتاعك تحت التراب. ما تقلقنيش وحكاياتك ne me dérange pas، خاطر بالراب قادر نعطيك با با با. قداش من واحد حاب يحفظني تحت في l'embuscade، خاطر رسال الراب تاع بسيكو ام كسكا. Mon message يمشي طول الهالة طوادي، انا نتعذب هوني وانت تحل فمك من غادي. وينك انت كي كنت انا recherché، كنت condamné حتى التليفون contrôlé. وينك انت كيف انا في الشعب على الحكومة حرب، كيفك اصحابك راسك نعامك كي كان في الارض. المرض تاع l'islamophobie te fait peur، راني جيت نداويك توا en tant que docteur. كيف les antidépresseurs توا ريد وشد بلاصتك في l'émission، كلامك انت من ريحة classe. هذاك علاش بالكازماس قريت اسمك في الليستا متاع العبادي بعد الثورة قلبوا الفيستا. بالنا قداش ومنين جايكم التمويل، تمول فيكم الجهة اللي تمول في اسرائيل. بالنا باللي تكتيك الكل و les projets، le plan اللي يحب يكلاسي الاسلام en danger. هذاك علاش كل يوم لهنا تسمع بطلعة نفسات، كل يوم لهنا خرج من صلعة. تشوف la télé les films les émissions، ال problème تاعهم الكل هو على religion. Mon message c'est que الطريق لهنا مسدود، لا يجهروا بالكفر في بلادي وانا موجود. كان تحب تجهر بالكفر اجهر بعيد، العلمانية تربي العاش الاسلامي ربي زيد. زيد بسيكو ام عمره ما يبلع لسانه، مشارجي بالايمان وبكلام ربي سبحانه. ما تهموش الشهرة ولا القصورات الفاخرة، ما تهموش الدنيا على قد ما تهمو الاخرة. Dédicace الخويا اللي نحبو برشا général، mais حاب اقول حتى انا جاني الحاكم للدار. علاش ما حكاوش عليا في الاخبار، خاطرني déranger ويشوفوني cauchemar. خاطر البسيكو ام عندو ايديولوجي، خاطر كلامو يقلق ويأثر على psychologie. هذاك علاش impossible نولي médiatisé، خاطر نفيق الشعب اللي يحبوه hypnotisé. C'est parce que je dérange que tu veux me couper les ailes، t'inquiète l'essentiel مازلت opérationnel. مازال عندي la force والكلام مازال خارج، مازال عندي l'énergie مازالت مع بيا الشعب. T'inquiète ما تخافش مازلت باش نديرونجي، مازلت باش نحكي على الاسرار وخفايا la politique. كي نوصيك baisse pas la garde مازلت باش نكلاشيك، وجايك في طريق البوم اسمه danger public. Message adressé للناس اللي تبعني، الناس اللي تحبني، للناس اللي تسمعني. Désolé mon public نعرف باللي بديت عليك، mais ربي. سبحانه شاهد ديما نخمم فيه. نعرف باللي الراب تاعي كيما ال missile Tomahawk، نعرف ما تصبرش عليه وتكونسوميه كيما la drogue. نعرف اللي تجيني période ديما نتخبى كي ال fantôme، مالا نوعدك ان شاء الله قريب باش تهبط الالبوم، باش يكون ويكون عنده objectif، باش يقضي على برشا عباد كيما nuage radioactif. Mon message هذا الاخر للنبارة، بسيكو ام بقلب وصل وبعقلية شي كيفارة.